ناس العطاله بطاله. اذا تقولوا لي شنو مدير اعمال، حبيبي ترى اكو beauty center، اكو restaurant، اكو coffees. هذه الفيديوهات انزلها للناس اللي تريد business reclams. يعني ترى اللي ضحكني من يا موتك. ونصيحتي اني لكل البنات، لكل بنية تتابعني، اريد اقول لك عوفي الحب على جنب من حياتك، لان انتي تعرفين الشاب الشرقي ليش من ترتبطين به يخليك تتركين كل صديقاتك، تتركين كل علاقاتك، تتركين شغلك ودراستك، حتى من تعوفيه او من هو يعوفك راح تدفعين نفسك عليه، لانه انت ما عندك احد غيره، راح يخليك تحسين انه انت وحيده. وبالنهاية هو يبقى عنده عائلته، عنده أصدقائه، صديقاته، شغله، ما راح يحس بفراغ، ما راح يحس بأي وحدة بدونك، بس أنت راح تظلين وحدك لأنه.